اليوم غادي نهضروا على واحد لابليكاسيون بالنسبه للناس اللي كيخدموا في الجروبات ديال الواتساب بزاف. هاد لابليكاسيون كتنفع بالنسبه لبنادم اللي عندو دي بروجي، يعني كيبيع ويشري، عنده شي منتوج بغى يدير ليه بوبليسيتي، ولا الدراري اللي كيخدموا في بي ان يعني في الواتساب وباغيين نديرو ليزانفيت للناس، ولا باغي يدير الاعلان للجروب ديالو. او كاينه طريقه ثانيه اخرى، هذيك الطريقه مكيحملوها شي وحدين، هي تدخل شي جروب وتاخذ منه، يعني تفلتر تاخذ منه كاع دوك الاعضاء اللي كاينين، كتهزهم وكدير واحد لا ليست، يعني على واحد البلوك وكتحطهم فيها وكتفلتري الناس اللي فيها. وغادي نحط لكم اللين ديال لابليكاسيون تيليشارجيوها. نورمالمون هي سميتها اوتو واتساب بيزنس ساند، فين هي تيبو برو. هي هادي، هي لابليكاسيون، هي هادي نورمالمون هنا. هادي هي البلاصه اللي كتكونيكطو بالواتساب، يعني الكونت ديالنا في الواتساب اللي بغينا نخدمو عليه. وكما قلت هادي باش زوينه بنادم دابا واحد اللي عنده بزاف ديال الناس يعني خدام معاهم، يعني كيبيع لهم دي برودوي، وكيبغي يعني عنده برودوي بغى يدير لي بوبليسيتي، يعني بغى يوريه للناس كاملين. يعني في الواتساب مخصوش كل مره واحد يصيفط لواحد سيتو. دابا الواتساب دابا بغيتي دير لونفوا، دابا عندك 5 6 ما تفوتهمش. هادي لا، هادي تقدر تصيفط حتى ل 10,000 ولا مليون واحد، ماشي مشكل. يعني كلشي يوصل ليه ديك البرودوي اللي بغيتي، لانه فيه الزوين، فيه البلاصه هاد لازون ديال التكست، يعني داكشي اللي بغيتي تكتب، وفي نفس الوقت كاينه هاد لازون هادي ديال ليماج، يعني دير التصوير ديال داك البرودوي اللي بغيتي، يعني تحطو هنايا. ولا حتى لي ديكيمون، يعني البي دي اف ولا اللي كاين كتحطو هنا، كتاتاشي هنا معاه. يعني بحال عندك واحد الكاتالوج كبير، يعني بي دي اف، يعني كتحطو كتهزو تاتاشي هنايا. المهم نجيو دابا حنا هنايا، اللي مهم هو ندخلو بعدا الواتساب، يعني تكون نقطعو به. يعني كيخرج لكم هادي نورمالمون ندخلو، يعني الطريقه راك عارفين كيفاش بالتليفون. سكاني الكود، هنا ملي كيتكونيكتا راه كتولي عندنا بالخضر، هاد كليك هنا كتولي بخضر. اللي ملي كيدخل لكم الواتساب، باج ديالكم ديال الواتساب كيدخل ليها، وهنا بقى بالحمر، دونك راه كاين بروبليم، يعني طفيو وشعل. خصكم تطفيو لابليكاسيون تعاودو تدخلو ليها تاني. انا ما كبرش لابليكاسيون، يعني ما شداش ليكرون كتكبر كيوقع مشكل. ما كنبغي ندخل لشي بلاصه خصني تاني نعاود نخرج، وهذا اللهم خليها بحال هكا صغيره ونشرحو ديك الساعه. اللهم كاين مشكل ديال كونيكسيون عندي، نستناو واحد شويه. نورمالمون هو تكونيكتا دابا مزيان، اللي قلت لكم هو بالخضر. المهم في هادشي كلشي كاين عندكم هاد الفلفل نمبر المهم هنا هادي مانيوال، يعني كتهزو فيها يعني لي كونتاكت اللي عندكم تحطوهم هنايا، لان ماشي بلوك نوت عامر بالنوابر. كتجيو كديروا كوبي هنايا، تحطو هنا وكديروا امبورطاسيون ديروا هنايا. عندكم هادي الزوينه، كيف بلاتي نشوف هاد كيوقع فيه كيهاولي الريزوم، راه ما خصهم توجد. الى عطاكم نعطيني في الاول خرجوا منه، عاود ثاني كليك باش تعطيكم بحال اللي كنت مكتوب. هادي بالزوينه هنا، هنا كديروا النمره، يعني النمره اللي بغيتو، يعني النمره اللي بغيتو هنا كديروها. كما قلت لكم هنا كنديروا هنا النمره، يعني النمره اللي بغينا، يعني اي نمره ماشي. هنا شحال ديال المهم بغينا نديرو، تقدروا ديروا حتى 1000. الا بغيتو ديروا 1000 ديال النمره ماشي مشكل. انا غنديرها 10 باش ندير 20 باش غير واحد على حسب التيست. ندير اوكي.
وما هي هادي عطتني بحال هكا. انا علاش درت لها بحال هكا؟ لان هاد الاونت هذا هاد البلاصه هادي هنا كديروا فيها النمره ديال الكونتري، فهمتوا؟ هنا كديروها وكيحط لكم النوامر كاملين بحال هكا. اللي مهم في هادشي هو هاد كومونس فيريفيكاسيون. هنا اللي مكونيكتي، يعني اللي كاينه النمره فيها واتساب راه كيطلعها كيحطها هنا. النمره ما فيهاش الواتساب راه كتكون بالاحمر. حنا نستناو دابا هنا تعطينا الاخر، يعني 13 في 21. المقسم عطاهم لي هنا بالخضر، ما عطاهمش لي بالخضر. عرفتش علاش. نعاود ثاني من جديد، نعاود من جديد. 50 ندير انا غير ندير 20. نعاود كيما قلنا هنايا نديرو هكا. اوكي. مشكل ديال الانترنت ولا هاد الكوموند هادي. اوكي بلاتي نشوف نجرب واحد. دونك معطانيش هادي، غنحاول ندير هكا. يعني غنتفادى داك ديال الكونتري، غنديرها لراسي انايا. غندير 212. نشوف دونك ندير انا غير ندير 20 باش من سميتو تلقى بحال هكا. ندير دونك هي هذيك، يعني بلا ما تفاداو هادي مبقاتش خدامه. هاد نسيري كونتري كود بلا ما ديروها، يعني تجيو من هنا ديريكت دير دخلوا 212 وطابيو النمره. وهنا ديروا النمره اللي بغيتو، يعني هنا ندير غير 10 20 باش نتيستي. هنا ديروا تقدروا ديروا حتى 1000 2000 نمره، فهمتوا؟ هادو النوامر. دونك هادو بالنسبه لصحاب الجروبات. انا راه صحاب الجروبات اللي كيبغيو يدير اشعارات جروبات والتخربيق ديالهم، فهمتي؟ صد في بي ان بلا جب. هادو اما الناس اللي عندهم كليان ديالهم راه حاجه اخرى. راه كيجي هنا مانيوال، كيجي هنا كيدخل النوامر ديالو، ولا كيجي. انا باقي ما وصلتش ليطاب الاخرى، غادي نوريك باش ما نخربقكمش. ليطاب الاخرى نخليها الاخرانيه. نورمالمون اللي كاين عندهم واتساب هما 8، هادو اللي عندهم واتساب. شي الاخر بالاحمر كلهم ما عندهمش واتساب. يعني كتجي لهنا كتكليكيو هنايا، تكليكيو تما لا ماشي تكليكيو تما غلط. باقي الزرب باش ما نكبر كثرش الفيديو باش منطولوش ساعة عن شي اخر قناعة. المهم انا نعاود معكم تاني هنايا. نروح ندير هنا غير 20 باش منطولوش تاني. اوكي كنتفاهم. هذا هو هادشي اللي كنت خصني ندير بحال هكا. اش كندير انايا؟ اوكي. هنا نجي لشي بلاصة هنا فين بغيت. انا هنا كليشي ريبيرطوار ندير اي حاجة. دونك نجي انايا كاع للبيرو هنايا. نجي للبيرو هنايا المهم سمي اي سمية ماشي مشكل. اي مشكل. هنا جيت كنا كبورطاسيون تجيو هنا ديرو ترانسبورتي صافي وكتسجلو وكتصيفطو. حنا مكنخدمش انا بهادي بزاف، مكنخدمش بهادي بزاف. دونك صافي هي هاديك. هاد اللعيبة ها هي، ها النوامر هاهما محطوطين هنا. يعني هادوك النوامر اللي فيهم واتساب انا حيدتهم. دونك هما هادو اللي النوامر اللي فيهم واتساب هما هادو. يعني كتجي كتهزهم يعني عادي. يعني عندك جوج ديال الحلول: يا تجي تسيليكسيوني هنايا تكون بحال هكا تسد وتجي لهنايا ديرو فوطاسيون مانيال تكوليهم بحال هكا، ولا تجيو تاني هنا، ولا تجيو هنا بحال هكا فيشي باشي ان فيشي وتجيو لهادي. ولا تجيو هنا ديرو تكست نورمالمون هو هذا. هما كيتحطو لكم هنا فوطاسيون، هما هادو كاينين هنايا.
دونك نحيد عليا انا هادو. اللي مهمه هي هاد الجروب هادي، يعني كنجي كنكليكي هنا في جروب. هاد الاوبسيون هذا، يعني هاد الاوبسيون اللي كاينه هنا، يعني اش كدير، يعني كاع الجروبات اللي عندكم يعني في النمر ديال الواتساب ديالكم كلهم كيحطهم لكم هنا. انا نعطيو مثال، نجيو نكبروا هذا باش يبان لنا سميتو الجروبات. كتكليكو عليه كروشيو هذا، كتجيو لهاد الجيت كونتاكت. هنا كاين فيها 125. دونك كاين 125 في هاد الجروب هذا، هما هادو النوم هذا. هاد لا ليست هادي بغيت نحطها عندي هنا، هي اللي غنصيفط ليها. دابا هاد لا ليست هي اللي بغيت نصيفط لها الميساج اللي عندي بغيت نصيفطو لها. اوكي، دابا هاد البلاصه اللي قلت لكم في الاول كنت قلت الناس اللي عندهم دي برودوي، يعني بغاو يوريوهم لشي ناس اخرين، يعني الكليان ديالهم بغاو يوريوهم هادشي. يعني يعني في الجروب، يعني لا عنده في الواتساب كليان ديالو كاين في الواتساب في جروب جامعهم، يعني تعزل الجروب كيلوح النوامر كلهم هنايا. يعني لا ليست كتكون لي كلها لا ليست هنا. يعني من تجي هنا، يعني من تجيو لهنا كتعزلوا الجروب كتكروشيو وكتجي كتجي كونتاكت، يعني كيتحطوا لكم النوامر كلهم هنايا. تنجي لهنايا هاد اب ساند ليست، كنكليكي عليها. نورمالمون هما كاع تحطوا لينا، نسد فيها هما تحطوا لي كلهم دوك النوامر اللي كندنا 121 تحطوا هنا. لازون تكست هنا كنا قلنا يعني هنا تكتب التكست اللي بغيتي تكتب، يعني تكتبها كيما بغيتي، دير المهم ايطاليك. الميتيكون كيكونوا تاني هنا، المهم بلا ما ندخلو نوصليهم ونديرهم هنايا. حاجه اخرى هذيك هنا لا بغيتي ديرو هنا يعني تصويره، يعني شي تصويره ديال البرودوي بغيتو دوزوها لتما، يعني نديرها حنايا التصويره هادي. يعني ما يهمش الاكستنسيون ديال ليماج كيما بغات تكون، يعني كتمشي مع الميساج، يعني كتافيش عليهم. نورمالمون التكست قلنا هي هادي. ثاني كنا لي ديكيمون اللي كنهضروا عليهم هما البي دي اف. الا بغيتو تصيفطوا حتى البي دي اف، يعني عندكم واحد الكتالوج فيه يعني فيه بزاف ديال لي برودوي بغيتو تصيفطوا، يمكن لكم تصيفطوا يعني من غير التصويره. يعني بغيتو تصيفطوا بي دي اف بزاف ديال لي برودوي للكليان ديالكم، بهادي كتصيفطوا. يعني هادي كتجي لها المربع فيه النقاط في المربع صغار، كتكليكيو على لي ديكيمون كتوركوا عليها، كتهزوا الفيشي بي دي اف. اوتوماتيكمون كتعطيكم تعطيكم تكست ولا بي دي اف، كتهزوا الفيشي بي دي اف ديالكم فين كاين، كتحطوه كديروا ليه ساند. المهم صافي هادشي اللي كاين في لابليكاسيون. اللي مهم فيها هو هذا، وهنا كدير اونفوي مانتونون. يعني هاد الناس هادو كاملين اللي كاين هنا كندير اونفوي غيمشي ليهم. يعني باش نجرب، يعني ما بغيتش نصيفط لهاد الناس هادو، غندير واحد التيست. ندير واحد التيست لواحد النمرة مونيال، ندير غير تيست لواحد النمرة واش غيمشي ليها ولا ما غيمشيش ليها ميساج، ونديرو فيه فوتو نشوفو كي غادي يمشي. اوكي يلاه ها هي هنا درنا بونجور. نخليو نديرو لها في الاول غير هذا الفيشي، يعني درنا ديال البي دي اف. وبلاتي نجيب هذا هنا باش يبان لكم القضيه كي دايره. هنا نجي هنا ندير كليك على انفويي. هنا هذا المود هذا اللي كيعطينا ديال مود لونفو، كنخليوها هادي كندير اوكي. نشوفو ها النمرة ها هي ولات هنايا. ها هو سمعتو الميساج وصلني. النمرة ملي كتكون لي هاد النيميرو هنايا، هاد هادي كتولي بالخضر، دونك راه الميساج مشى. الا كان بالحمر راه الميساج راه ممشاش. نشوفو نجيو هنا نشوفو داك الميساج اللي صيفطنا. دونك نو نسيت بلاتي شنو تافيشي هنا، حيت عندي بزاف ديال الجروبات هنايا. واش غيدوز زعما مبغاش بلاتي زيد
زيد فين هنا فين هنا فين هنا. نورمالمون هو هذا. فين هو؟ نورمالمون هو هذا. هاد الميساج لي صيفطو هذا. ها بونجور ها هي اللي كنا هضرنا عليها. بونجور هي هادي ميساج. الفيشي بي دي اف لي صيفط. فهمتو دابا القضية. دابا الناس ديال صحاب البيع والشراء هما اللي غادي يفهمو هاد القضية هادي. بالنسبة اللي عندو شي كاتالوج وعندو كدا راه غادي يصيفطو ويوصل للكليان غيوصلو بحال هكا، يعني غيتيليشارجيه. بالنسبة للناس ديال الجروبات اللي بغاو يصيفطو بيبليسيتي للجروب راه غيوصل الميساج بحال هذا، بحال هكا كيوصل. يعني كدير زون تكست كدير ليه نعطي مثال بحال دابا أنا هذا نيت هو نيت نعاود نصيفطو يعني بحال هكا هكا. هاهي نجي لهنايا نجي لهنا نحيد البونجور ندير ليه هكا نحيد عليه هذا. نقدر نجيب ايماج يعني ايماج ديال بحال دابا هادي يعني ديال الجروب حطيتها هنايا ندير لي اونفوا ندير اوكي. حنا نشوفو هنا كيوصل نورمالمون ها هو مشى وصل. ندير كلوز نرجعو لهنا ها الميساج كيوصل. شفتو كيوصل ها هو يعني هو هذا اللي كتبنا الجروب التصويره ديال الجروب اللي درنا هو هذا التصويره ديال الجروب اللي درنا اطاش معاه. اوكي نورمالمون دابا هذا لابليكاسيون هي هادي. نورمالمون هادشي اللي غتخدمو به هادشي اللي فيه هما المهمين. عندكم هاد الفلتر ديال النومبر ديال الممبر وعندكم هاد الجروب هذا هادي اللي خدامه صافي. هادشي اللي كاين في لابليكاسيون هي هادي كلها. هذا هو الشرح ديالها. هنا المهم هنا ريبونس اوتوماتيك. هنا حاجه اخرى يعني ما بغيتي تكتب واحد التكست هنا الا بغيتي تردو على شي واحد كتب لكم شي ميساج وكذا وهذا كتلقاو. دونك صافي هادشي اللي كاين. المهم ما تنساوناش بواحد الجيم وواحد الابوني وشي كومونتير اللي عنده شي مشكل ولا شي حاجه يكتبوا لي لتحت الفيديو وغادي نجاوبو ان شاء الله. اوكي يلا الله يعاونكم.